ليش ما ياخذ الهلال؟ كسرت اللعب. في ناس ثانيين. السلام عليكم. هذا تحديث البلالين حق فورتنايت اللي صار فيها تحديث اشياء كثيرة، ومنها انهم اضافوا اضافات للعبة البناء. فوق كذا اضافوا زي التحديات في السماء عند داستي، وفي اللعب العادي حذفوا ال sniper ال auto اللي هو ابو 10 طلقات اللي يمديك تطلق ورا بعض، وحذفوا ال RPG اللي تتحرك. واخيرا ما ابغى اطول عليكم وش صار في التحديث وكذا، فبوريكم اقيام كثيرة صورتها راح تعجبكم ان شاء الله. في لقطات خرافية ما توقعت اني اجيبها صراحة. تستمتعوا بالمقطع ولا تنسون زر ال like، مهم مهم مهم. انشروا المقطع في كل مكان وخليكم مع المقطع ان شاء الله تستمتعون. واحد knock، واحد knock، واحد hit، اثنين knock. ايه باقي واحد. تمام. لا خليت grappler انت؟ لا زبدة قاعد ارقى لها، انتبه. واحد عندي، واحد عندي. لا يا شيخ. الله عليك. الدريش الوسخ. knock. الله عليك. فوق البيت. فزع فزع. اخر اخر اخر. بيفنش الوسخ. تدري انك ذكرتني؟ كنت ابغى افتح الباب قومتك. انت ما فهمتك ترى. What? شو ذا صار؟ طالب. يا حبيبي بس يقول لي الله عليك. شوف ما ينط. والله في سلاح جامد قدامي. في احد نزل؟ اتوقع. وش السلاح بنفسي اللي خذيته قبل شوي انت؟ مو بنفس البلونه. بنفس الجيل حلالي. في واحد جاي عند تشستر هنا. عندي. اعطيته اعطيته. What? لا لا طرت لحالي. هو طلعك لحاله ولا انت ضغطت؟ انا ضغطت space بالغلط. ايه اذا انقزت تطير اتوقع. اصبر. ايش السالفة؟ اصبر بسم الله. روح خير والله. ايه ايش جرى؟ ايش قاعد تسوي انت؟ طيب فوق الشجر. ورانا ورانا ورانا. ناس ناس. ما الثاني؟ شلتهم؟ لا شلت واحد انا بس. في صوت ثاني هنا قريب، وينه؟ معك shield؟ في شيلدات تحت. لا لا. شلته. دوروني دوروني. يطلق علي. هو الظاهر فوق مرة هو. الله عليك. 65 ازرق. زبدة بخليها عشان استخدم اثنين sniper. انه واحدة. انا مسك على نفسه وطلقت RPG يتدمج. دخلت خرفت فوق. انا سمعت حركان ما ادري عاد. اثنين كويس. في base في الجبل 80. اوه no scope no scope. ما يلنش ما يلنش. No scope no scope فيصل. ضيعت بناية. يقلع ام ال no scope. ما احتاج ما احتاج ما احتاج. يقلع ام ال no scope. طيب يا الله يمين بالله جامدة. صدعت drop. باقي اثنين ترى. قهر drop هذا برا يمين. ها قدامي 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 ورا الجبل اللي قدامي. Okay طقون بعد. طقون game لنا ان شاء الله. سكر على نفسه. باقي عندك ها؟ ترى دمجني. وين راح؟ راح قدام. دقيقة دقيقة يعني نحاول نشيل ال sniper نحاول. والله تحتي هو. يعرف يلعب شكله. كيف ما جت ذي؟ اوه no scope. يا اطلع يا شيخ. لا تدخل لا تدخل. كثير بالمليون حقه. قدامي هنا. اسمه الطلق. تحتي تحتي تحت تحت تشوفه؟ ايه شفت. اثنين ثلاثة. بطل فوق شجرة. في خويا بعد تحت. جبت واحد 105. صح. واحد knock. طيحته طيحته. صح صح. Knock. طيحته 175 اللي عندي. باقي واحد. ليتك ما زرفته. في ناس فوق الجبل. ايه شفتهم شفتهم. تبي نطلع الجبل ولا؟ يلا يلا امشي امشي. سوقهم. خويا وين؟ برا. رجع. خبيت اللي عدو. عندي نزل الظاهر. ايه هنا. لا لا لا، طلقه واحدة. لا. كل اسلحتي دعشتي، كل اسلحتي. في ناس، في ناس هنا. شفتها؟ ما شفته. بنزله بنزله. ثلاثة، واحد جاء واحد جاء. اقلع شكلك. يخرب بيت ايمك لو انه وشو. طقون هنا قدامي. عندي واحد انا. عندي اثنين. والله اوف يبغى يجيبني ذاك. Okay. انت تعزز ولا مين؟ لا واحد واحد. فوق الجبل واحد. مشكلة ذولي مقروشيني.